السلام عليكم الحباب، أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا بخير بصحة وعافيه. معاكم لطفي. اليوم رانا 31 ديسمبر 2024، اخر يوم من هذه السنه. ان شاء الله تكون عدات خير وبركه، وان شاء الله اللي جاية تكون افضل باذن الله. اليوم حنحكيو على القصف اللي داروا عبد المجيد تبون في الخطاب الاخير تيعو يا خاوتي. يعني لاول مرة في التاريخ، انا شخصيا هذا رايي خاوتي، ربما يعني سواء تكون معارض لتبون ولا يعني موالي معاه، يعني سواء توافقوا في مشاريعه الداخلية ولا تعارضوا على الاعتقالات والقمع والحريات والصحافة وكذا وكذا، الا انه الكلام اللي قاله على فرنسا ولا رئيس قبله سمعت وانا بودني هدرها على المباشر، ولا رئيس تكلم بهذيك اللهجه. اكيد كل جزائرية خاوتي اللي vraiment في قلبه شوية هذيك الحرارة تاع الثورة بردت له شوية على قلبه هكا. تسمى الحمد لله على الاقل جا واحد يعني يهدر وش لازم يتهدر. et encore، لانه كل الرؤساء اللي فاتوا، يعني انا اللي سمعتهم على كل حال، مع احتراماتنا للجميع، للموتى وللاحياء، حتى تبون في حد ذاته ما كانوش يهدروا هك. كانت ديما نعم مشروع الذاكرة ولا ملف الذاكرة وحنا في تشاور ومعليش، ديما شوية حتى كي يتكلم يقول لك نعم جرائم ومليون ونص شهيد. لكن انك تخصص volet كامل وتهدر بهذه اللهجة ونسحق الاعتذار وكذا وكذا، ويعني ونسحق الاعتراف ونسحق كذا، هذه كنا نحتاجها منذ مده طويله.